السلام عليكم. كاين السلام عليكم خوتي، اليوم موضوعنا وراجل كي يدخل في بعد سوق النساء الزواج. تروح للرجوله تاعو، والمراة كي تدخل في سوق الرجال تروح للانوثه تاعها. يعني من الاحسن كل واحد يحكم سوقه، انت ما تروح ليا ما تروح ليك. اذا انت رحت ليها وهي ولا راحت منايا، يعني تقلب الموازين. يعني دوك انت اذا انت راجل رحت لسوق النساء انا نحسبوك مع النساء، ولا انت رحت لسوق الرجال انا نحسبوك مع الرجال. يعني انت تفقد الرجولة تاعك وتفقد الانوثة تاعك. دوك انت يا اخي مرتك عندها مشكل مع مرت خوك، تعال تنايف خوك، واش دخلك انت؟ واش دارك خوك؟ انا مانيش فاهم انايا يا اخي. نسا بيناتهم، نسا بيناتهم، انت واش دخلك؟ علاش تنوض الصباح تنايف خوك، ما تهضرش مع خوك، تبع في سوق مرتك. انا ما فهمتش انايا، فهمتش انا، خفت منها، خفتها تروح، ما فهمتش انايا. خوك هذايا يروح يرنكون نساعدهم لا يردهم. انا خويا ما يتعودش. نحكي لك على نفسي انايا، نعطيك مثال بيا انا نمثلك مثال مية، نعطو مثال انايا مرتي مع مرت خويا مثال ما يتهضروش، يروح يرنكون لا يردهم. انا خويا ما يتعودش، ما نقولها لك صريح، انا خويا ما يتعودش. هذه المراة تتعود. انا اختي مرتي عندها مشكل مع اختي، يروح يرنكو في زوج، انا نهضر مع اختي تروح ترنك هي، دبر راسها بيناتهم، يروح يرنكو. كيف انا نوض انا مرتي ما تهضرش مع اختي نوض صباح نايف اختي، مرتي ما تهضرش مع مرت خويا نوض صباح نايف خويا. شنو هذا؟ ما فهمتش انا شنو العقلية هذه اللي منك تجيبوا فيها انت بهذا الشيء اللي راك تمارس فيه هذايا. دوك انا لو كان خويا يديرها معايا نحكي لك، دوك نفهمك باش تفهم يا اخي انت اللي راك انت تخمم هذا التخمام انه مرتك ما تهضرش مع مرت خوك تنوض تنايف خوك، ولا ما تهضرش مع اختك تنايف اختك. دوك انا نفهمك واحد الحاجة باش تفهمها مليح في راسك. نعطي مثال، نعاود نولي مثال بيا. دوك انا مثلا مرتي ما تهضرش مع مرت خويا، ينوض خويا انا يولي ما يهضرش معايا، ومن بعد automatiquement ولينا ما نهضرش معاه parce que ماهوش يهضر معايا. ومن بعد واش يصرى؟ زيد يدخلوا فيها الدراري ولا ما يتحاضروش. كيفاه انت مرتك ما تهضرش مع مرتي وانت ماك منايفني ما تهضرش معايا وانا ما درت لك والو، يعني نولوا ما تحاضروش. يعني هنا واش نديروا؟ نتفارقوا. غدوه نسا هادوما كيعاودوا يولوا، مرتك تولي مع مرتي، انا ما نقدرش نهضر معاك، انا تجيني ثقيلة انا، يعني مش خلاص بنشوفك ماكش راجل. كيفاه انت اخويا تنايف مع مرتك، تسمى مرتك تهضر مع مرتي تجي تهضر معايا، ومن بعد نهار ما تهضرش معايا ما تهضرش معايا، انا ما نقدرش نولي نهضر معاك. انت راك تسمع فيا اخويا، même خويا لا راه عندي خاوتي وراهم يسمعوا فيا. لو كان مرتي عندها problème مع مرتو يروح يرنكو، اذا نيفت مع مرتك روح ترنك à vie، ما يحتاجكش انا، خلاص اطيح من عيني، بالك نجيك في جنازتك ولا راك مريض لوجه الله. بصح باش تقعد هذيك الاخوة هذيك من المستحيلات. مالا يا اخي العزيز ما تخسرش خوك، النساء هادو يروح يرنكو، ما تخسرش اختك يروح يرنكو، يولوا نساء. هذا سوق نساء انت ما تدخلش فيه، انت تدخل في سوق الرجال. غدوه سوق تاع رجال، سوق تاع رجال. انا لو كان غدوه نولي ما تهضرش مع خويا، مرتي تهضر مع مرته، ولادي يتهضروا مع ولادهم، ما دخلهمش، حنا خوا بيناتنا. علاش كي نقعدوا زوج نقدروا نترونجاو، كي نولوا ربعه تنقاس ال rangement، تولي ثمانية، تولوا دراري، ولوا غاشي، ما نقدروش نولوا. دوك حنا اذا كنا رجال هادو النساء ما مشي يتهضروا، روح يرنكم، انا وخويا نروحوا انا نهضروا كدا منا وعايشين tout va bien. حنا نكونوا رجال ونتفاهموا. قال الو واش خو، اروح جيب المعزه تاعك، روح تلاقى في ال restaurant فلانيه، روح تلاقى في ال restaurant فلانيه، حنا رجال نرونجيو بيناتهم. قال يا ما كاين والو، هي حنا خاوه وكذا من ما نساولوا يهابونا. تلتهابك خوه، تلتهابك، اذا طلق روحك بردوخه، طلق روحك. ما نهضرش مع خويا على جال مرتي، نضرب، تقول لي ما نهضرش مع اخوك، نضرب جدها بالسقله، شوف لسانها نحيه لها، ولا تقول لي ما نهضرش مع اختك، هذه اختي وهذا اخويا، اختي وخويا ما يتعوضوش. انت تتعوضي وتجيب 100 وحده كيما انت، مالا كل واحد يحكم سبعة. مرتي نحترمك ونقادرك، احكمي بلاصتك، وانت يا اختي ونقادرك ونحترمك، احكم بلاصتك. يا خويا ما يتحضروش بيناتهم، هذا يردهم. لا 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 تهضروا، ما نهضرش مع اختي انا نهضر مع اختي، ما نهضرش مع خويا انا نهضر مع خويا، مرتك ما نهضرش مع مرتك، الله يسهل عليهم، حنا رجال. مالا كل واحد يحكم بلاصتو. انت لا تسمع فيا خوك، اذا مرتك عندها مشكل مع مرت خوك، انت وخوك ما تضربوش، ما تنايفش خوك، نتوما رجال. اذا قدرتوا كيفاش ترجعوها رونجيوها، اذا ما قدرتوش لا يردهم، نتوما خاوه، خوك ما يتعودش. اذا عندها مشكل مع اختك، هذه اختك ما تتعودش، مرتك تتعود له لا يردها. انت ما تنايفش اختك، ولا تجي تقول لك اختك ولا يبخوك ولا تهضر لك في خوك، اضربها بزوج سقالي، ولا عيطي لي ما تقدرش نضرب جدها بزوج سقالي، انا اللي نصرفقها لك، نوري لها كيف تقول لك على اخوك. ما نزيد نقولها لك ما اخر مرة، خوك يبقى خوك، اختك تبقى اختك. سوق النساء انت ما تدخلش فيه، نساء بيناتهم لا يردهم. انت وخوك قعدوا تهضروا، عندها مشكل مع اختك لا يردهم في زوج، انت اختك تقعد تهضر معاهم ما تقعدش في بلاصتها. اذا كنت راجل رونجي بيناتهم، ماشي تلايف معاها. هاي السلام عليكم.